السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أجمعين. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ أنا آسفة إن أنا هطلع النهاردة أتكلم معاكم كلام ممكن يوجع يزعل. مش عارفة أبتدي ازاي. أنا النهاردة كنت نازلة أشغل البطاقة عشان أجيب عيش. فلقيت بنت، مش بنت يعني، عندها في حدود مثلا 25 سنة 27 سنة، في الحدود دي، قاعدة فعمالة بتعيط جامد، فعيطها شدني ليها. فأنا حبيت أعرف مالها، فيها إيه. بقول لها مالك، إيه اللي مزعلك؟ قالت لي مفيش. قلت لها حبيبتي قولي، اعتبريني أختك. قالت لي مفيش، أنا زعلانة مع جوزي شوية ورحت لأمي وأمي كرشتني، ما رضيتش تدخلني البيت. برجوه من كل أم. أنا قعدت أعيط جامد على عيطها، وما جبتش عيش وخدت بعض وطلعت تاني الشقة. فهي صعبانة عليا قوي قوي. انا مصدقاها ومش مصدقاها ان امي تعمل كده. بس فعلا انا امي، انا عندي 45 سنة. امي، انا ما دخلتش بيتها ممكن 5 مرات على بعض في حياتي كلها، وما يكملش كمان 5 مرات. فبرجو من كل ام، انت مش بتجيبي متخلفي وترمي في الشارع، لا. حاجة على ولادك، لان ولادك دولت انت هتتسألي عليهم يوم القيامة، وهم هيتسألوا عليك يوم القيامة. فأرجو من كل أم إن هي تحافظ على ولادها، تسأل على ولادها. أنا واحدة من الناس، أنا آسفة إن أنا بطلع أقول لكم كده، دي أول حاجة. أنا واحدة من الناس، أمي من يوم بنتي ما اتجوزت لحد دلوقتي ما دخلتش بيتي، بقالها 3 سنين، لا أنا ولا إخواتي. آم، ولما أحب أطمن عليها بطمن عليها من أختي الصغيرة، بطمن عليها من أختي الصغيرة. فما أعرفلهاش تليفون، لا أنا ولا إخواتي. الله يسامحها. وأنا في نفس الوقت مش قادرة إن أنا أدعي عليها، لأنها أمي. أنا هتحاسب عليها، هتحاسب عليها. ولو أنا دعيت عليها ممكن ولادي برضو يدعوا عليا. فاللي انا بطلبه من الناس، وبطلبه من اخواتي اللي بيسمعوني، يعني انت لو كنت اتجوزت واحدة ومثلا ما امها شديدة عليها، او امها انت حاجي بقى عليها، مش هيبقى انت والزمن عليها، مش ينفع، مش ينفع كده. علشان طبعا الشارع وحش، ممكن اي حد يأذيها، اي حد يعمل لها اي حاجة. لما سمعت البنت دي انا قررت ان انا اطلع اتكلم معاكم، اقول لكم بصراحة على كل حاجة. إيه، حافظة على بيتك. اول حاجة حافظة على بيتك، حافظة على جوزك، حافظة على ولادك. امتصي غضبه. يعني انتي عارفة ان امك مش كويسة، او ملكيش بعد ربنا حد، اللي هو خلاص استحمليه على حلوه، واستحمليه على وحشه. عشان الحياة تمشي، عشان الدنيا تمشي، علشان ما تتذليش لحد في يوم من الأيام. ومعلش ان انا طالعه بتكلم معاكم في الكلام ده وطولت عليكم. إيه، بقول لامي، امي انا، يما، اسالي على ولادك، اسالي عليهم بجد. إيه، حرام عليكي اللي انت بتعملي فيهم. اولا انا عيلتي كبيره، كبيره جدا، سواء عيله بابا او عيله ماما، كبار. فيهم الدكاترة والمهندسين والطيارين والمحاميين، فيهم كل حاجة. بس للأسف كله بيقول نفسي، نفسي، نفسي بس، لكن محدش بيسأل على أي حد. سامحوني واعذروني إن أنا يعني بطلع أضحك وهزر والنهاردة طلعت إن أنا بزعلكم. بس أرجوكم تسمعوا الفيديو للآخر.